السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غادي نشوف فيه تتمة تاع موديول ليكونومي مونيتير اي فينانسيير 2. دونك في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا التتمة تاع الشابتر الثالث اللي هو ليبارن اي انفستيسمون. دونك كيف ما ديما جيبوا ورقة وستيلو ويلا نبداو على بركة الله. دونك بداية في هذا الفيديو هذا غادي تعرفوا كيفاش كنحسبوا لوطو ديبارن بالنسبة لي ديفيرون اجون ايكونوميك في ليكونومي. دونك اولا غنبداو بلوطو ديبارن ناسيونال اللي كنحسبوه بعلاقة تاع هو لو رابور اونتر ليبارن بروت دي ريزيدون اي لو برودوي انتيريور بروت. دونك هنا كيفاش كنحسبوا لوطو ديبارن ناسيونال بالعلاقة اللي هي كما كتشوفوا قدامكم. طو ديبارن او نيفو ناسيونال هو كيساوي ليبارن بروت مقسومة على البي اي بي. دونك ديما فاش كنكونو كندويو او نيفو ناسيونال كندويو على لو بي اي بي. نشوفو بالنسبة لاجون ايكونوميك تاني هما pour les sociétés non financières يعني pour les entreprises. Le taux d'épargne peut être défini par كنحسبوه بالعلاقة تاع هو le rapport entre la valeur ajoutée. taux d'épargne بالنسبة les sociétés non financières اللي هما les entreprises كيساوي l'épargne brute تاع les sociétés non financières مقسوم على la valeur ajoutée تاع les sociétés non financières. دونك فاش كنكونو كندويو au niveau national كنحسبو l'épargne brute مقسوم على البي اي بي، اما بالنسبة ليزونتربريز فكنقسموه على la valeur ajoutée. وثالثا بالنسبة لي ménages le taux d'épargne بالنسبة لي ménages est égal au rapport entre l'épargne brute des ménages et le revenu disponible brut des ménages اللي كنكتبوه بالعلاقة taux d'épargne des ménages كيساوي l'épargne brute مقسوم على le revenu brut. دونك كيتبدل ديما تيكون هنا l'épargne brute بالنسبة au niveau national، هنا l'épargne brute بالنسبة لي زونتربريز، وكذلك هنا l'épargne brute بالنسبة لي ménages اللي كيتبدل فقط بالنسبة au niveau national كندويو على البي اي بي، au niveau تاع لي زونتربريز كندويو على la valeur ajoutée، وبالنسبة لي ménages كندويو على le revenu brut. اوكي دابا غنشوفو quelles sont les formes de l'épargne. يعني شنو هما الانواع تاع لي زيبارن اللي كاينين. Donc l'épargne des ménages peut être financière ou financière. Donc كاينين جوج لي كا l'épargne بالنسبة لي ménages، كاين يا اما financière يا اما non financière. اولا نشوفو النوع الاول l'épargne non financière représente la forme brute de capital fixe. Ça veut dire elle constituée d'achat de logements et de terrains essentiels. كمثال هنا بالنسبة للإيبارني نون فينانسيير بكل بساطة هو الادخار اللي ما عنده حتى علاقة بسوق الأموال، وما كمثال هنا هو لاشا دان لوجمون يعني كنشري واحد الدار ولا واحد لو تيران. حنا كنعرفو بلي أسهل طريقة واللي الطريقة الآمنة في هاد الوقت هذا هو أنها تخبي فلوسك عن طريق أنك تشري واحد التيران ولا واحد الباتيمون مثلا. فبالتالي هذا نوع من أنواع الادخار اللي هو نون فينانسيير يعني ما عنده حتى شي علاقة بسوق تاع الأموال. أوكي دابا غنشوفو النوع الثاني هو ليبان ليكيد ولا ليبان فينانسيير. Se présente sous forme de dépôts bancaires rémunérés. Elle est bien adaptée aux besoins de précaution des ménages. Son rendement est plus faible. Donc l'épargne financière ولا l'épargne liquide هو l'épargne اللي كنعرفو كاملين هو le dépôt au banque le dépôt bancaire rémunéré، يعني هما الفلوس اللي كنحطوهم في البنك لواحد المدة معينة بواحد لوطو معين، وفي الآخر كيرجع لينا كناخدو عليه دي زانتيغ. دونك هذا هو l'épargne liquide. اوكي وبالنسبة للغوندومون تيكون بلو فيبل، حيتاش بالنسبة فاش كنحطو فلوسنا في لا بنك فبالتالي ما كنربحوش شي ربح اللي هو كبير، وإنما هو كاين واحد الربح ولكن فيبل. دونك بالنسبة les placements financiers sont constitués d'actions et d'obligations, et aussi pour l'assurance de vie. Le rendement de ces produits est plus élevé, mais leur niveau de risque est plus grand. دونك بالنسبة هنا كاين لي بلاسمون فينانسيير، يعني تقدر يا اما تحط فلوسك في لا بنك وتاخد عليهم دي زانتيغي، ولا كذلك عندك الحق انك تشري دي زاكسيون اي دوز اوبليغاسيون اللي تبيعهم. فبالتالي انا فاش كنحط دي زاكسيون راه أنا كنعطيهم شي واحد، يعني أنا كنبيعهم، وبالتالي فاش كنبيعهم كنطابقوا لواحد المدة معينة، وبالتالي هاداك لاجون اللي بعتهم ليه كيرجعهم ليا بلوس دي زانتيغي. بالنسبة لي زاكسيون ولا لي زوبليغاسيون حنا غادي نتعرفوا عليهم من بعد بلي ديتاي. دونك اللي خاصنا نفهمو هنا بلي كاينين جوج لي فورم تاع ليبارن فينانسيير و نون فينانسيير.
non financière هو l'achat d'un logement ولا un terrain يعني ما عنده حتى شي علاقة بالmarché de la monnaie و la forme الثانية هو l'épargne liquide ولا l'épargne financière اللي كنحطو فلوسنا في les banques ولا l'achat et la vente des actions et des obligations. دابا نشوفو quels sont les déterminants de l'épargne يعني اشنو اللي كيحدد لينا l'épargne. هاد الفيزيون هادي غادي نشوفوها انطلاقا من جوج لي فيزيون تاع لي زي غروند ايكول ليكول نيو كلاسيك وكذلك بالنسبه ليكول كينيزيان. بالنسبه لي نيو كلاسيك تيقولوا بلا من بين اهم العوامل اللي كيديتيرمينيو لينا ولا اللي كيحدوا لينا ليبارن هو فونكسيون كرواسون دو طو دانتيغي يعني قد ما كان لو طو دانتيغي طالع قد ما انا غادي نيبارني كتر. فبالتالي بالنسبه لي نيو كلاسيك اشنو اللي كيحدد لينا ولا اللي كيعاوننا ولا اللي كيساعدنا على l'épargne هو le taux d'intérêt. Plus le taux d'intérêt est élevé, plus l'incitation à l'épargne sera grande. يعني قد ما كان الطو d'intérêt كبير قد ما كيشجع الناس انهم يبارنيو يعني يخبيو فلوسهم ولا يديبوزيو فلوسهم في لي بنك. ثالثا بالنسبه لي نيو كلاسيك l'épargne est un moteur de la croissance parce qu'elle finance l'investissement. حنا عارفين بالنسبه للنيو كلاسيك كيقولوا بلا l'épargne مهم بزاف حيتاش هو اللي كيفينونسي وحنا هادشي عرفناه حيتاش شفنا العلاقه اللي كنا شفناها في الفيديو اللي قبل بلا l'épargne كيساوي l'investissement. فبالتالي الا ما كانش l'épargne ما غيكونش l'investissement. فبالتالي الاستثمارات يكونوا انطلاقا من الادخار وبالتالي الادخارات هما واحد المحرك تاع الاقتصاد. واخيرا sur le marché de fonds prêtables le taux d'intérêt réel assure l'équilibre entre l'offre des fonds, ça veut dire la demande des titres, et la demande des fonds, ça veut dire l'offre des titres financiers. فبالتالي هنا قال لك في المارشي دي بريطاب لو طو دانتيغي مهم بزاف حيت هو اللي كيخلي لنا واحد ليكيليبر ما بين لوفر ولا دوموند تاع الفلوس. اوكي هادشي كامل بالنسبه لا فيزيون تاع ليكول نيو كلاسيك. دابا غنمشيو نشوفو بالنسبه لي كينيزيان واللي ما كيختلفوش بزاف بحيث لي كينيزيان تيقولوا بلا l'épargne constitue un résidu. C'est la part de revenu qui n'a pas été consommée. فبالتالي بالنسبة للكينيزيان قالوا بلا l'épargne يعني الادخار هو فقط داكشي لو ريزيدو يعني هو اللي شاط. فبالتالي كما كنعرفوا بلا لو ريفوني فيه جوج الحوايج فيه كونسوماسيون وداكشي اللي شاط كيبقى l'épargne يعني اللي شاط هو لو ريزيدو. فبالتالي la part de revenu qui n'a pas été consommée هي اللي كتépargne. وقالوا كذلك بالنسبة à plus de revenus élevés plus l'épargne sera élevée. حاجة طبيعية قد ما كان المدخول ديالك ولا الدخل ديالك كبير فبالتالي قد ما غادي تكونسومي وغادي يشيط لك كثر الفلوس وهادوك الفلوس كاملين غنمشيو بليبارن. فبالتالي بالنسبة للي كينيزيان تيقولوا بلي ليبارن مرتبط بلو ريفوني كثر ما هو مرتبط بلو طو دانتيغي. دونك وهادي تيأكدوا هاد العلاقة هادو بلا لا بروبورسيون مارجينال ا ايبارني اوغمونط افيك لو ريفوني. يعني لي كينيزيان تي انسيستيو ولا تيركزوا بزاف على لو ريفوني كثر من لو طو دانتيغي. دونك هادو كاملين لي ديتيرمينون دي محددات اللي كيشجعونا ولا العكس كما تيشجعوناش على اننا ندخروا اكثر. اوكي دابا غنشوفوا لا تيبولوجي دي زاكتيفيتي بونكير. كيف ما كنعرفوا بلا العالم كانوا فيه بزاف الانواع تاع لي بنك. دونك هنا غادي نشوفوا كاع هادوك لي زاكتيفيتي ولا لي تيب تاع لي بنك. On distingue deux types de banques suivant la nature des activités exercées. فبالتالي هنا كاينين جوج الانواع تاع لي بنك اللي هما لي بنك كوميرسيال وكاينين لي بنك دانفستيسمون وحنا غادي نشوفوا الفرق بيناتهم. اولا بالنسبه لي بنك دي ديبو ولا او دو ديتاي هما لي بنك كوميرسيال en fondamental une activité d'intermédiation entre les prêteurs et les emprunteurs. فبالتالي هما صلة الوصل ما بين الناس اللي بغاو يسلفوا الفلوس والناس اللي محتاجين الفلوس. Elle traite généralement avec un clientèle de particuliers. Ça veut dire ménage très petites entreprises et professionnellement les entreprises plus grandes. فبالتالي هنا الفكرة بأن بالنسبة لي بنك كوميرسيال ولا لي بنك دي ديبو يتعاملوا مع أي agent économique مع لي ميناج مع لي زونتربريز الصغار وكذلك مع لي زونتربريز الكبار. اوكي بالنسبة باقيين حنا دابا في النوع الأول لي بنك كوميرسيال إل ريكولت لو ريسورس أ بارتيغ دي ديبو كيجمعوا دوك الفلوس ديالهم لو ريسورس الموارد ديالهم انطلاقا من الديبو. Ça veut dire les épargnes des ménages et accorde les prêts les crédits
لي زيموبيلي بالنسبة للناس اللي محتاجين لهادوك الفلوس، فبالتالي كنشد الفلوس بالنسبة لي بنك كوميرسيال كيشدو الفلوس من عند الناس اللي عندهم فلوس بزاف وكيسلفوهم للناس اللي محتاجين الكريدي مثلا ديموبيليي ولا فينانسمون دان بروجي دانفستيسمون ولا لا كونسوماسيون. دونك هذا هو بالنسبة للكا الأول من لي بنك كوميرسيال. Donc, les banques se rémunéraient par la différence entre le taux d'intérêt entre taux débiteur et le taux créditeur, surtout sous forme de diverses commissions sur l'utilisation des cartes bancaires. Donc, هنا بالنسبة لهاد لي بنك هادو الأولين لي بنك كوميرسيال كيربحوا انطلاقا من لو طو ديبيتور ولا طو كريديتور. Ça veut dire من لو طو اللي كيشدوه من عند لا بنك كوميرسيال من لا بنك سنترال باردون، حيت عارفين بلي البنك سونترال كتعطي لي كريدي لبنك كوميرسيال، وهادوك لي بنك كوميرسيال هما اللي كيسلفوا لي ميناج، فبالتالي لا بنك كوميرسيال كتربح من هذاك الفارق ما بين شحال شدات الفلوس من عند لا بنك سونترال وشحال عطات لي ميناج. مثلا إلا لا بنك كوميرسيال شدات الفلوس ب ان طو تاع 2% وباعت ليك نتا الفلوس ب5%، فبالتالي هذاك الفرق بيناتهم هو اللي كتربح مع لي ميناج وكذلك مع لي زونتربريز. كمثال بالنسبة لي بنك اللي كنعرفوهم بزاف كاينة VNCE بنك، القرض الفلاحي، سياج بنك، تجاري وفا بنك. دونك هادو كاملين سو سون دي بنك كوميرسيال اللي كيتعامل معاهم لي ميناج. اوكي، دابا غنشوفو النوع الثاني اللي هما لي بنك دافير ولا لي بنك d'investissement. Ils sont spécialisés dans la prise de la participation dans des sociétés, dans l'ingénierie, les rapprochements d'entreprises et aussi pour les conseils en fusion et l'acquisition. Introduction des entreprises en bourse et en cours dans les placements des grands emprunts. Donc بالنسبة لي بنك d'investissement ولا لي بنك d'affaires فبالتالي هذا واحد النوع من أنواع لي بنك اللي كيشدو فقط المشاريع الكبار. كمثال المشاريع اللي كتكون فيهم لانجينيور، مثلا الطاقة فاش كتبغي مثلا شي دولة تخرج مثلا الفوسفات من الأرض ديالها ولا البترول ولا النفط، فبالتالي كتحتاج انفستيسمون كبير، ما غتمشيش لي بنك كوميرسيال صغار. فبالتالي هذا هو الخدمة تاع لي بنك دانفستيسمون، أنهم كيشدو المشاريع الكبار وتيكون الثقل ولا القرض اللي غتاخد هاديك الشركة تيكون يعني مونطون ولا واحد الثمن ولا واحد الفلوس اللي مهمة بزاف. أوكي، كمثال بالنسبة لي بنك d'investissement كاينة بالنسبة لا بنك أوروبيان d'investissement اللي هي واحد البنك كبيرة متخصصة فقط في المشاريع الكبار بالنسبة في أوروبا. وفي المغرب عندنا الشركة ولا سميتو البنكة اللي هي CDG Capital، واحد لو groupe تاع CDG اللي هو فقط متخصص فقط في المشاريع الكبار. كما كتعرفوا بلي هاد البنكة هادي ما كنشوفوهاش في التلفازة ولا في الإشعارات، حيتاش فقط متخصصة بالنسبة للاستثمارات الكبارين نيت، وما كتعاملش مع لي ميناج و لي بتيت زونتربريز. أوكي، دونك هذا هو الفرق ما بين لي بنك كوميرسيال و لي بنك d'investissement. دابا غادي نشوفو واحد البارتي اللي مهمة بزاف لي الطلبة كيخلطوا ما بين أكسيون، أوبليغاسيون و لي ديفيدوند. دونك إن شاء الله في هاد البارتي هادا غادي نحيدو هاد هما الخطأ اللي تيكون عند بزاف تاع الطلبة. دونك أولا غنبداو بالنسبة أوبليغاسيون. أشنو كنعني بواحد l'obligation؟ Donc, acheter une obligation revient à prêter de l'argent à l'organisme qui a émis cette obligation pour financer sa dette et pour investir. Donc, أنا إلا شريت واحد l'obligation، أشني obligation في الحقيقة؟ راه هو غير واحد دوكيمون ولا واحد الكونطرا ما بين جوج الناس، جوج لي زاجون ايكونوميك اللي كيضمن ليا بأن أنا فلوسي ما غاديش نضيع فيهم. فبالتالي فاش كنشري أنا شي obligation كنعطي كنشري أنا l'obligation وكنعطي لهداك لاجون الآخر دو لارجون. أوكي، كنتفقوا لواحد لا دوغي، من بعد كيرجع ليا فلوسي بلوس دي زانتيغي. فبالتالي كنشد أنا كريدي من عند واحد الشخص باش يفينونسي لي ديت ديالو، ليميتور بور اون اونتربريز ولا ليطا، تقدر تكون يا إما اونتربريز يا إما إيطا. دونك أنا فاش كنشري واحد لوبليغاسيون راه أنا كنبقى كنسال الشخص الآخر، وبالتالي لوبليغاسيون إيت ان تيتر دو كريونس. فاش كنشري أنا أوبليغاسيون كنشري لوبليغاسيون وكنعطي لهداك السيد الفلوس، فبالتالي كنبقى ديما كنتسالو، فبالتالي ان تيتر دو كريونس. L'obligation c'est un titre de créance.
La maturité d'une dette est le nombre d'années restant à courir jusqu'à son échéance. Donc بالنسبة la maturité مرتبطة بالéchéance, ça veut dire la durée. شحال لا دوغي اللي أنا خديت فيها ديك l'obligation ولا أنا اللي حطيت فيها ديك l'obligation. يعني قد ما تزاد المدة قد ما كتزاد la maturité, ça veut dire قد ما كنربح أنا مزيان. Donc on parle de dette à court terme si sa maturité est inférieure ou égale à 1 an. إلا كانت واحد الديت à court terme فبالتالي la maturité كتكون صغيرة بزاف. قد ما كان المدة قل من عام فبالتالي أنا كنربح قل. Par opposition, أما بالنسبة للعكس si la dette est long terme. Donc la maturité est supérieure ou égale à 10 ans فبالتالي قد ما تزادت المدة بزاف كنربح أنا أكتر. وما بين entre هاد لي دو on parle d'une dette de moyen terme فبالتالي l'obligation تقدر تكون قل من عام أكتر من عام ولا كبيرة بزاف ça veut dire أعوام كتار بزاف. دونك هادو كلهم دي طون عندك الحق فيهم تشري أي obligation بغيتي. فبالتالي إلا بغينا نلخصو l'obligation c'est un titre de créance فبالتالي فاش كنشري أنا obligation كنشريها وكنعطي لهاداك السيد الفلوس وكنبقى ديما كنتسالو وفي الآخر كيرجع ليا فلوسي بلوس دي زانتيغي. بالنسبة لي زوبليكاسيون فإنها كتكون موان ريسكي كو لي زاكسيون. فاش كنشري اوبليغاسيون أنا عارف بلي مورا واحد عامين ولا واحد 3 سنين هذاك السيد ولا هذاك لاجون ايكونوميك الآخر غادي يرجع لي فلوسي بلوس دي زانتيغي. صافي دير ما كيكونش هنا الريسك ولا الريسك تيكون قليل بزاف مقارنة مع لي زاكسيون. حنا غادي نشوفو لي زاكسيون غنشوفو الفرق بيناتهم. فبالتالي فاش كيكونوا ils sont moins risqués يعني الخطر ما كاينش بزاف حيتاش فلوسي متأكد غادي يرجعوا ليا مورا هاديك المدة بالنسبة لي زاكسيون. وكذلك بالنسبة la rentabilité elles sont rentables ماشي ils ne sont pas rentables ولكن فيهم واحد الربح انطلاقا من هادوك لي زانتيغي اللي كنشد مورا ليشيونس. و لا rentabilité متعلقة بلا دوغي قد ما تزاد لا دوغي كتزاد لا rentabilité. دابا غندوزو لي زاكسيون. بالنسبة لي زاكسيون acheter une action إلا شريت أنا واحد l'action d'une entreprise وهنا les actions ديما كيكونوا بالنسبة لي زونتربريز revient à faire à l'acquisition d'une partie de cette entreprise, ça veut dire de son capital. فاش كنشري أنا واحد l'action فبالتالي كنشري واحد البارتي من واحد الشركة ça veut dire واحد البارتي من رأس المال ديالها. و une action est donc une titre de propriété. فاش كنشري أنا action فاش أنا شريت واحد لو titre تاع propriété يعني هذاك لو titre ولا ديالي ماشي دو créance كيما شفنا بالنسبة لي زوبليغاسيون ماشي غير كنتسالو وإنما هذاك لو titre ولا ديالي. فبالتالي بالنسبة لي زاكسيون سي ان تيتر دو بروبريتي. وحنا قرينا في الكونطابيليتي دو سوسيتي بالنسبة لي زونتربريز كاينين دي زاكسيون متفرقة على الكابيتال تاعها متفرقة على بليزيو اكسيون وانت كتشري لي زاكسيون على حساب فلوسك. فبالتالي قد ما شريتي لي زاكسيون كيوليو ديالك 100%. دونك بالنسبة لي زاكسيون سي ان تيتر دو بروبريتي. دونك ودابا غنمشيو نشوفو الفرق اشنو كتعني ديفيدوند. Un dividende est le versement régulier, annuel ou semestriel que effectuent en général les sociétés alors actionnaires lorsqu'elles réalisent des bénéfices. Pardon. فاش كنشري أنا واحد لاكسيون تاع واحد الشركة لمدة مثلا عام فبالتالي إلا الشركة ربحات كتقسم الأرباح ديالها على لي زاكسيونير تاعها صافي دير الناس اللي شارين هادوك لي زاكسيون. وقد ما كان الشركة ربحات بزاف وقد ما كنت أنا شاري بزاف لي زاكسيون قد ما كنربح بزاف صافي دير دي ديفيدوند. لي ديفيدوند هما الأرباح. قد ما الشركة تربح وقد ما كنكون أنا عندي بزاف لي زاكسيون في هاديك الشركة قد ما في الآخر كتفرق على لي زاكسيونير تاعها الأرباح وهادوك الأرباح هما لي ديفيدوند. دونك حنا دابا فرقنا الفرق ما بين اوبليغاسيون و اكسيون و ديفيدوند. Donc les actions sont des titres à long terme puisqu'elles n'ont pas de date d'échéance. في الأصل ولا في الغالب تيكونوا لي زاكسيون à long terme. علاش؟ حيت ما عندهم واحد لا دات ديشيونس. حتى اللي أنا كنشري دي زاكسيون ما كنقولش بلي من هنا من واحد العام غنبيع لي زاكسيون ديالي. تقدر نتا يبقاو عندك هادوك لي زاكسيون حتى ما بغيتي وبالتالي وكذلك قد ما بغيتي نتا أرباح بزاف في هاديك الشركة فبالتالي خاصك تشريهم ويبقاو عندك تبقى أكسيونير في هاديك الشركة لمدة طويلة. كخلاصة اللي بغينا نقولو بالنسبة لي زاكسيون elles sont plus risquées. فاش كتشري نتا واحد لاكسيون في واحد الشركة راه هاديك الشركة تقدر تخسر وكذلك تقدر تربح فبالتالي الخطر بالنسبة لي زاكسيون موجود بزاف sont plus risquées que les obligations. ولكن في الجهة المقابلة elles sont plus rentables مقارنة مع لي زوبليغاسيون
حينتاش إلا كانت عندك معرفة بالنسبة لي زاكس واش هاد الشركة غادي تربح ولا غادي تخسر، كتعرف دير لاناليز فينونسيير مزيان، فبالتالي هاد الشركة غادي تشري منها بزاف لي زاكسيون، وبالتالي غتربح مزيان، وبالتالي لي ديفيدون ديالك غيكونوا بلو رونطابل. دونك هذا كان كل ما يخص هاد الفيديو هذا. دونك كنتمنى أنني نكون شرحت لكم مزيان، ووصلت لكم الفكرة، ووصلت لكم هاد 3 المفاهيم اللي خاطئين عند بزاف تاع الطلبة. دمتم في رعاية الله، نتلاقاو في فيديو جاي إن شاء الله اللي غنشوفو فيه تا هو شابتر مهم. دونك دمتم في رعاية الله، نتلاقاو في فيديو جديد إن شاء الله.